حتى الكئيب صاحب الطاقة السلبية، والطاقة السلبية معدية كما يقال في علم النفس، معدية. وفي شيء بسموه عدوى الكآبة وعدوى التشاؤم. يعني يقول مع واحد محبط متشائم الكئيب، بعد قليل إذا ما جهدت أن تخرجه وأن تنتج له من إيه؟ من كآبته يعديك، أنت يغلب عليك إيه؟ الكآبة. لكن كلامي حتى الكئيب يفضل أي الرجلين؟ يفضل كئيبا مثله يزيده كآبة، ولا رجلا بساما يتوفر على حس الدعابة والفرح ويشيع الأمل ويفتح أبوابا للتأمين؟ لا، الكئيب يحب الثاني. كلنا على فكرة لا نحب أن نلتقي بالكئيبين من الناس ولا بالمحبطين. إيش رأيك؟ أنا بقول لك المحبط والكئيب أصلا هو يمل نفسه، هو كاره لنفسه وغاضب من نفسه، لذلك ينتهي كثيرون منهم بحوادث الانتحار. مساكين أصحاب الكآبة هؤلاء. إذن إيش الحل؟ الحل يا سيدي أنت دائما تراهن على إيجابيتك. لما تقعد مع كئيب لا تستسلم لكآبته، قول له لا يا رجل، بتجيه تأتي من ناحية نفسية، من ناحية علمية ما نفعش، جيبه من ناحية إيمانية. قل له قال تعالى فإن مع العسر يسر يا رجل، إن مع أفضل العبادة انتظار الفرج. النبي قال هيك أفضل العبادة، يعني أنت غير مسموح لك، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون، ومن يقنط من رحمة ربه إلا القوم. قل له قرآنيا دينيا غير مسموح لك أن تكتئب، غير مسموح. صح الواقع أنك كئيب، بس هذا خطة لا ترضي الله، غير محبذة في الدين، الله ما بحب هيك، وتغمز إيمانك. ولذلك قال عامر بن عبد قيس أحد كبار التابعين الأجلاء، عالم وصالح وعارف كبير رضوان الله عليه، قال 4 آيات إذا تلوتهن مساء لم أبالي فيما أمسي، يجي اللي يجي، وإذا تلوتهن صباحا لم أبالي فيما أصبح، يجي اللي يجي. إيش هن؟ قال ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. هذا هو. وأن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده. الأولى في فاطر، وهذه في يونس. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها وكل في كتاب مبين. في هود فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. الشرح قال 4 آيات. وفعلا يا رجل اللي بكلمك هنا مش عالم نفس، رب العالمين، رب النفوس والأبدان لا إله إلا هو. أنت إيش شايف في الكون هذا؟ أنت إيش حجمك وإيش حجم كونك هذا؟ رب يملك كل هذه الممالك لا إله إلا هو، يعييه رغيف عيش يسوقه إليك، يعييه أن يحل مشكلتك يا رجل، لكن أنت ما عندك يقين وما عندك إقبال بيقين عليه لا إله إلا هو. والله لو عندك وعندك التواصل الصحيح هذا لانحلت أكثر مشاكلك، ولا أقبلت عليك الحياة بما تريد من الخير إن شاء الله تعالى والبر. هو هذا. لذلك أنت دائما احرص على أن تشيع الطاقة الإيجابية في أصحاب الطاقة السلبية، مثل الناحية المعرفية أيضا. في ناس عندهم أفكار إلحادية، أفكار ربوبية، أفكار لا أدرية، أفكار تشكيكية. أنت احرص أن تكون أعلى درجة منهم فكريا وفلسفيا ولاهوتيا، ولما تقعد تكسب الجولات عليهم، وبدل أن يلحدوك أنت تأتي بهم إلى بر الإيمان. هذه البطولة، هذه الشطارة. أنا أذكر أول ما سافرت وكان عمري أقل من 19 سنة، أول مرة في حياتي أطلع من فلسطين، وأول مرة وضعت رحالي في أثينا، اللي بسمع عن هذه أثينا أرسطو هذا والأكاديمية أفلاطون، عالم آخر غريب علي مفتوح. جاي من معسكر من كام تخيل لأثينا، أثينا أرسطو أفلاطون. ونزلت في هوتيل مش شايف حاجة، لا شايف أثينا ولا شايف شيء فيها، بس شايف دموع أمي وانفطار قلبها واللوعة في قلبي أيضا أنا على أهلي. وبعدين دخل علي شباب فلسطينيون يعيشون في أثينا وبتحركوا فيها كذا. إيش أبو الشباب إيش بتعمل كذا كذا؟ قالوا أنت قاعد هنا وجدار إيش اللي بصير؟ قالوا أنت كنت قاعد في البرندة قبل شوي وجنبك الفتاة الجميلة إلا نصبين عليها الشراك من 3 أيام ما حصلناش منها شيء، وهي بتغزلك. عيب عليكم، استغفر الله، إيش الكلام هذا؟ فضحكوا ضحكا مجلجلا. ضحكوا قال لك هذا هبل ساذج طالع من السحبة مسكين بورقته. والله ضحكوا ضحكا، كانوا ما بعرف يعني حوالي من 7 إلى 9 هكذا كانوا.
المهم، وبعدين وإذا بأحدهم يطلق تقييما علميا في حقه، قال أكيد هذا شاذ يعني جنسيا. قلت له شاذ؟ تعال اجلس هنا. قال ليش فيه؟ قلت له أنت تعرف ما معنى الشاذ؟ قال الشاذ اللي ما عندوش رغبة في البنات. قلت له اجلس وأعلمك. وبديت في محاضرة في علم النفس، فكان معاه واحد أو اثنين. قال لا لحظة أبو الشباب لحظة، راح جاب البقية. والله اسمع قال لهم ايش الشاب هذا عالم كبير طلع في علم النفس بس انواع الشذوذ. وانا ايامها كنت قاري اكثر من مره ريتشارد سوين، كتابه الضخم المرجع العالمي في علم النفس، حوالي 1300 صفحه، قاريه مرتين على الاقل. اشرح لهم انواع الشذوذ وكيف كذا. والله وانا في بيت الله بعد فيش يمكن اقل من ساعتين دخل المغرب، قمت اصلي تقريبا إذا كانوا 7 أو 9 يعني أكثر من ثلثيهم. يا أبو الشباب خلينا نتوضأ وعلمنا بدنا نصلي وراك. أقسم بالله والله ليلة واحدة بتها في أثينا، هذا الذي حصل بفضل الله. ثاني يوم سافرت إلى يوغوسلافيا. تخيل، وأحمد الله على التوفيق، هذا توفيق الله لعبده. وين ما تروح المؤمن كالغيث أينما وقع نفع. تنفع بعلمك، بشخصيتك، بصدقك، بوفائك، بأخلاقك، بانضباطك، وين ما تروح. وأيضا بطاقتك الإيجابية، تسعد الآخرين، تعطيهم الثقة بالله. أفضل العبادة انتظار الفرج. تخيل عبادة هذه، أنك أنت في ضيقة انتظر الفرج، عول على الله، لا تيأس من رحمة الله. فقضية سهلة هذه، قضية الطاقة السلبية عند المؤمن الإيجابي.